السلام عليكم شباب، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في البارتي 4، وهي البارتي ما قبل الاخيره اللي غادي يكون من موراها البارتي 5، وهي اهم جزء عندنا في الديبول ار سي. بارتي اللي غادي ندير فيها جميع لو كورب اللي ممكن تصادفوهم، لا ديال يو سي، لا ديال كيو، لا ديال اي، لا ديال يو ار، لا بالنسبه الا كان عندنا اي كونستونت، لا لي كورب ديال الالين. يعني البارتي 5 غادي تكون عندنا هو اهم بارتي في الديبول ار سي بالنسبه لهاد الدرس. يلا نبداو دابا. في هاد البارتي غادي نمشيو للفقره باراغراف رقم 6، غادي نهضر فيها على ليكسبريسيون ديال الكورون الكتريك. يلا تبع معايا، غادي نهضر فيها، غنتكلم فيها على اش ليكسبريسيون ديال الكورون الكتريك اي. الا طلب مني في شي تمرين انني نديتيرميني اولا انني نكسبريمي الكورون الكتريك اون فونكسيون ديال الطون ديال الزمان، شوف الله يرضي عليك. كنعرفوا بلي الغولاسيون ديال اي هي اش، اي ايتيغال لا ديريفي ديال كي، و كي هي سي فوا يو سي. اذا اي ايتيغال سي في لا ديريفي ديال يو سي. ودابا تبع معايا، دابا شحال الا باغي نجبد انا اي اون فونكسيون ديال تي، شحال عندي من الغولاسيون؟ عندي جوج، عندي دي دو كي على دي تي، تنخدم بهذه الا كان عندي ليكسبريسيون ديال كيو، والغولاسيون الثانيه هي سي دي دو سي على دي تي، تنخدم بها الا كان عندي ليكسبريسيون ديال اش، ديال يو سي. عطيتك واحد ليكزومبل، مثلا عندك انت ليكسبريسيون ديال يو سي، قلت لك اكسبريمي ليا اي اون فونكسيون ديال تي، ياك؟ اش غندير؟ واش غنخدم بدي دو كي على دي تي ولا بسي دي دو سي على دي تي؟ بطبيعه الحال غنخدم بسي دي دو سي على دي تي. شنو اللي خلاني نختار هاد الغولاسيون؟ ما نختارش هاد الغولاسيون، هو انني عندي ليكسبريسيون ديال يو سي. عطيتك غير اكزومبل باش تفهم. ها هي اي هي سي دي دو سي على دي تي، ها سي هي هادي. غنديرو دابا لا ديريفي ديال اش، ديال يو سي او كونستونت خرجات، لا ديريفي ديال واحد تيغال زيرو، الوسط ديال الاكسبونونسيال بيعطينا موان 1 سور ار سي، لان تي بريمي تيغال 1، موان مع موان هي بليس، يعني بيكون او على ار سي بتختار للسيماسي ونضربو الاكسبونونسيال في راسو. و كونستونت خرجناها، ديريفينا واحد عطانا زيرو، لا ديريفي ديال الوسط ديال الاكسبونونسيال هو ناقص واحد على ار سي، ناقص مع ناقص غتولي زائد ونضربو في راسو، يعني بتولي عندنا او على ار اكسبونونسيال موان تي على ار سي. دابا بالنسبه للباراغراف 6 باش ما نكثرش على راسي الله يرحم لك الوالدين، هضرت فيها على ليكسبريسيون ديال اي اون فونكسيون ديال تي. كنخدم بدي دو كي على دي تي الا كان عندي ليكسبريسيون ديال كي، وكنخدم بالسي دي دو اس على دي تي الا كان عندي ليكسبريسيون ديال اش، ديال يو سي. يلا بنمشيو دابا للباراغراف 7، غادي نهضر فيها على كونستونت دو طون، طون دو طون. غنتكلم على اش، ثابته الزمان طون. اول حاجه غادي نتكلم على الغولاسيون ديالها. هاد كونستونت دو طون، هاد الباراغراف غنتكلم على 3 ديال الحوايج. غنعطيك الغولاسيون ديالها، غنعطيك لي ميثود كيفاش ديتيرمينيها من لا كورب، وغادي نعطيك ديمونسيون ديالها اولا كيفاش تبين بلي لينيتي ديال طو هي سكوند. يلاه نبداو. الغولاسيون ديال طو شباب هي ار فوا سي. هاد الغولاسيون غالبا تنوضفوها في ليزيكزيرسيس على اساس باش نحسبوا سي لا فالور ديال سي ولا فالور ديال ار، لان طو كنجبدوها من لا كورب، او سي كتكون عندي سي كنكالكلي ار، اولا كتكون عندي ار وكنكالكلي سي. يلا دابا اول حاجه عطيتك الغولاسيون ديالها. ثاني حاجه غادي نعطيك كيفاش غادي ديتيرمينيها من الكورب. تبع معايا، عندي جوج ديال الحالات في لي كورب، اما يكون عندي لا كورب هابط او لا طالع. لاحظوا ما قلتلكش لا الشارج والديشارج، ماشي كاع المنحنيات لي كورب، لا بالنسبه لاي لا بالنسبه لاو ار ولا كيو ولا او سي كيكونوا طالعين في الشارج وهابطين في الديشارج. داكشي علاش قلت لكم الله يرحم لكم الوالدين، بارتي 5 ضروري تشوفوها، لانها هي غادي نتكلم على المرضى ديال الالكتريسيتي. هادشي كامل كتلقى اي درس كتلقى عنده ما كاينش فيه اشكال. الاشكالات اللي كتكون في اي كور ديال الالكتريسيتي هما المنحنيات اللي فيهم مشكله. يلا نكمل. دابا شباب الا كان عندنا الكورب هابط، عندي جوج ديال الطرق، عندي دو ميثود. الميثود الاولى يكون عندنا المماس، الميثود الاولى يكون عندنا المماس. هاد المماس كيتقاطع علينا مع اللاكس ديال تي في طو. وإلا ما كانش المماس، يعني الميثود الثانيه ما نخدمش بها حتى ما يكونش المماس. وإلا ما كانش المماس راه كنشد هاد لا فالور ماكسيمال نسميها اكس ماكس، كنضربها في 0.37 وتندير ليها البروجيكسيون على الكورب، ومن بعد كندير البروجيكسيون على التي. كيفاش ولاش؟ المهم نشرحها لك في بارتي 5 علاش بالضبط 37، واخا ما عندك كاع ما ندير بالبرهان ديالها. دابا الله يرحم لك الوالدين، الا كان عندك المماس راه كيتقاطع علينا مع التي في طو،
وإلا ما كانش المماس كتشد لا فالور ماكسيمال كتضربها في 0.37 وكدير لها البروجيكسيون على الكورب ومن بعد كدير البروجيكسيون على لاكس ديال تي. غنمشيو الا كان عندنا المنحنى طالع، الا كان عندنا المماس غنشدو هاد الضربه اللي كيكون عندنا كونستونط تنكبروه تناخدو نقطه تقاطع المماس معاه وتنديروا ليها البروجيكسيون على تي. هذه هي طو. وإلا ما كانش المماس الميثود الثانيه غنشد هاد الفالور ماكسيمال غادي نضربوها بشحال 0.63 وندير ليها البروجيكسيون على الكورب ومن بعد ندير البروجيكسيون على تي. يعني عندنا جوج اون دو ميثود باش نحددو باش نديتيرمينيو طو. الميثود الاولى ديال المماس، وحتى ملي كيكونش عندي المماس وكنمشي ندير الميثود الثانيه اللي هي الميثود ديال ليماج ديال طو، لان الا كان الكورب هابط ليماج ديال طو هي 0.37 اكس ماكس. عطيتك مثال باكس ماكس، اكس كنقصد بها اي سي ولا يو ار ولا واضح فهمت كنقصد. او الا كان طالع ليماج ديال طو هي 0.63 اكس ماكس، كنكالكيلي ليماج وكندير لها البروجيكسيون على الكورب ومن بعد كنديرو البروجيكسيون على تي. دابا شباب عطيتك الغولاسيون ديال طو ياك، من بعد عطيتك لي ميثود باش كنديتيرمينيو طو من الكورب. دابا غادي نمشي لاخر حاجه غادي نبينو فيها باللي لونيتي ديال طو راه هي السكوند. يلا تبع معايا. عندنا ديمونسيون ديال طو هو ديمونسيون ديال ار في ديمونسيون ديال سي. لونيتي ديال طو هي لونيتي ديال ار في لونيتي ديال سي. d'après loi d'Ohm on a UR est égal R fois I. اذا الديمونسيون ديال ار هو الديمونسيون ديال اي على اي. عندك يقول لي شي واحد يو ار حيت كتهمنا الديمونسيون، كتهمنا بلي الاوم راه هو الفولت سيغ الامبير، الفولت على الامبير. يعني الديمونسيون ديال ار من هاد الغولاسيون هي الديمونسيون ديال اي على اي. سير ومن هاد الغولاسيون اي ايتيكال سي فوا دي دي سي على دي تي غادي نجبدو الديمونسيون ديال سي. كيفاش؟ شوفوا شباب، حنا بغينا الديمونسيون ديال هاد سي اللي هو اش الديمونسيون ديال اي في تي على اي. كاين لي هاد دي تتخربقوا، عود مسحها في دماغك ماشي بالعلاقه بحال بتسيبريميها في دماغك. شنو تولي لنا ديمونسيون ديال سي هو ديمونسيون ديال اي فوا تي سور يو. دابا هذه نسميها واحد وهذه نسميها جوج. عندنا دابخي 1 اي 2 اون ا ديمونسيون ديال طو هو اش ديمونسيون ديال ار ها هو يو على اي فوا ديمونسيون ديال سي اللي هو اي فوا تي سور يو. بغيت نمشي لينا يو مع يو و اي مع اي وبيبقى لينا تي. دابا شباب باراغراف 6 وريتك كيفاش جبد ليكسبريسيون ديال اي اون فونكسيون ديال تي. باراغراف 7 هضرت لك على طو الغولاسيون ديالها كيفاش كنديتيرمينيوها لي ميثود باش نديتيرمينيوها من الكورب او كيفاش كنبين باللي لونيتي او لا ديمونسيون ديال طو راه هي سكوند. يلا غادي نمشي دابا الديرنيير باراغراف لان البارتي 5 في ار سي في ديبول ار سي غنتكلم على داكشي ديال بحال كنديرو كاع دوك الاضافات. نتكلم على لي كورب كاملين اللي ممكن تصادفهم في ليكزيرسيس كاملين كنعاود نحكر عليها. بارتي 5 من ار سي راه هي مهمه بزاف. يلا غنهضر على لينيرجي اللي كتستوكا لينا في الكوندونساتور. يلا الغولاسيون ديالها شباب هي هادي 1 على 2 فوا سي او سي او كاري. وكنعرفوا شباب بلي كي هي سي فوا او سي. اذا او سي ايتيكال كيو سور سي. يعني بتولي كي او كاري سيغ سي او كاري. او كاري بتمشي مع او كاري بتبقى لينا 1 على 2 كي او كاري على سي. يعني شباب الغولاسيون ديال او او هي هذه 1 على 2 سي او سي او كاري. كنخدم بها الا كان ليكزيرسيس خدام ب او سي اولا كنخدم بهاد الغولاسيون 1 على 2 كي او كاري على سي الا كان خدام كيو. غير شباب علاش لينيرجي اللي كتستوكا لينا في الكوندونساتور رمزنا ليها ب او او؟ لانها انرجي الكتريك، طاقه كهربائيه، لان الكوندونساتور كيستوكي لينا واحد لينيرجي الكتريك. يلا دابا شنو هما لي كان اللي ممكن يقول لي يحسب فيها هاد لينيرجي او او؟ 3 في ليطا انيسيال، في ليطا فينال او الريجيم بيرمانونت، او في لانستون تي تيغال طو. يلا الا قال لك كالكيلي ليا لينيرجي او او في ليطا انيسيال اش كتقول لي؟ او او ا لانستون 0
est égal 1 sur 2 fois C UC0 au carré. ولا 1 sur 2 كي 0 au carré sur C. على حسب. مثلا غنخدم انا نعطي اكزومبل ب اس سي. دابا سي كونستونت و 1 sur 2 راه كونستونت، يعني الا بغيت نكالكيلي او 0 خاصني نكالكيلي اس سي 0. كيفاش هاد اس سي 0 كنكالكيليها؟ عندي جوج ديال لي ميثود. اما يكون عندي ليكسبريسيون ديال اس سي نمشي ليه ونعوض تي ب 0 ونكالكيلي، اولا يكون عندي الكورب لا كورب ونجبد من لا كورب اس سي دو 0 شحال كتساوي عندي. ندير في دماغي بلي اكسبونونسيال 0 ايكال 1. الا قال لي في ليطا فينال يعني غنقول او في لانفيني. حنا في الفيزيك فاش كتسمعونا تنقولوا لانفيني راه تنقصدوا بها بليس لانفيني، لاننا كنتعاملوا مع التي. كنتعاملوا مع اش؟ مع التي. تي ما يمكنش يكون عندنا سالب، يعني فاش كتشوفونا كنكتبوا لانفيني راه كنقصدوا بها بليس لانفيني ماشي موان لانفيني. بليس لانفيني حنا ما عندناش موان لانفيني. يعني او في لانفيني هي 1 على 2 سي او سي ديال لانفيني او كاري ايتيكال 1 على 2 كي ديال لانفيني او كاري. على السير قلت لك كتخدم بهاد الغولاسيون على حساب واش عندك اي سي ولا كي. كيفاش غادي نحسب هاد او سي ديال لانفيني؟ يا اما يكون عندي ليكسبريسيون ديال اي سي ونعوض تي بلانفيني وندير في دماغي بلي اكسبونونسيال موان لانفيني ايتيكال 0 ونكالكيليها، اولا نجبدها من الكورب. واضح؟ او الكال الاخرى هي اننا نكالكيليو لينيرجي الكتريك على لانستونت تي تيغال طو. عندنا او في لانستونت طو ايتيغال 1 sur 2 فوا سي يو سي دو طو او كاري اولا ديال كي. تبع معايا مزيان هاد الهضره اللي غنقول. باش غتجبد شباب يو سي دو طو اما يكون عندك ليكسبريسيون ديال يو سي وتعوض تي طو تحسب، اولا الا ما كانش عندنا ليكسبريسيون كيفاش غنجبدها من الكور؟ خاصك تشد هاد القضيه، تحفظ هاد ليماج. خاصك تعرف بلي يو سي دو طو الا كان المنحنى طالع هي 0.63 يو ماكس اللي هي او. هادشي غير غنشرحو في بارتي 3. وإلا كان هابط راه اي سي دو طو راه هي 0.37 او. دابا شباب في هاد البارتي عطيتك كيفاش تكتب اي اون فونكسيون ديال تي، هضرت لك على طو الغولاسيون ديالها وكيفاش كان الميثود اللي كندير تيمين بها من الكور، وكيفاش كنبينوا بلي لينيتي ديالها راه هي سكوند. وفي الاخير تكلمت لك على لينيرجي الكتريك اللي كتكون مستوكيه لينا في الكوندونساتور. تهلاو فراسكم، نشوفكم في بارتي 5 واللي غادي تكون عندنا ديرنيير بارتي في هاد ديبول ار سي باش ننتقلوا ان شاء الله لديبول ار ال. يلا تهلاو فراسكم وشكرا.